السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي أحلى متابعين في الدنيا. عملنا قبل كده مع بعض الفطير المشلتت، لكن في أكتر من حد تواصلوا معايا وقالوا لي محتاجين طريقة أسهل شوية. النهاردة هعمله معاكم بطريقة سهلة جدا، إن شاء الله تعجبكم وإن شاء الله تعتمدوها. يلا نسمي الله ونبدأ مع بعض. هنحتاج نص كيلو من الدقيق متعدد الأغراض، هننزل عليه بنص معلقة من الملح. عندنا كوباية من المية الدافية هننزل عليها بمعلقتين من السكر، وهننزل بالمية بتاعتنا دي تدريجيا على الدقيق. عايزة أقول لكم ممكن نحتاج مية أكتر من كده حسب نوع الدقيق. النهاردة هشتغل بإيديا لأن كل الجلافز اللي عندي خلصت. بعد كده هناخد العجينة بتاعتنا بقى وننزل بيها على الرخامة، ونبتدي نعجن فيها مش أقل من 10 دقايق. عجين كده بضمير. هنعرف امتى انها بقت مظبوطة معانا وجاهزة لما هيبتدي العجين بتاعنا زي ما انتوا شايفين كده يبقى قوامه ناعم ويبقى مطاط وسهل وسلس في ايدينا. هنعرف ان كده العجينة بتاعتنا بقت جاهزة. في الوقت بقى ده هناخدها ونحطها في بولة ونغطيها بكيس من اكياس المطبخ ونسيبها تستريح معانا نص ساعة. بعد كده بقى هنبتدي ناخدها ونعملها الكرات. انا هعملهم 8 كرات زي ما هتشوفوا معايا. نحاول يبقوا الكرات بتاعتنا قد بعض. هنجيب صينية ونحط فيها بسيط من الزيت وننزل بالكرات بتاعتنا ونغطيها ونسيبها تستريح كمان تلت ساعة. بعد كده هنجيب الكرات بتاعتنا ونبتدي نفردها بإيدينا، مش محتاجين بقى لا فرادة ولا مردنة. كمية الدهون المستخدمة معانا 150 جرام من الزبدة. طبعا ممكن نعمل ميكس ما بين الزبدة والزيت أو السمنة والزيت أو نستخدم سمنة بس. المتاح عندنا يا جماعة هنستخدمه. وهندهن زي ما انتوا شايفين الكرات بتاعتنا كده ونحط كل اتنين على بعض ونسويهم كويس زي ما انتوا شايفين. بعد كده وبعد ما نخلص الكمية بتاعتنا كلها هنغطيها بكيس من أكياس المطبخ ونسيبها لمدة 10 دقايق. بعد كده بقى هنبتدي نفردها بإيدينا زي ما انتوا شايفين، ولا أسهل من كده. زي ما قلنا الوصفة بتاعتنا ما فيهاش أي أدوات. طبعا الفطير بتاعنا مشبع بالزبدة زي ما انتوا شايفين، وبجد بيبقى طعمه خطير. هنبتدي نفردها على قد ما نقدر. وعايزة أقول لكم يا جماعة ما تقلقوش لو اتقطعت معانا، لو حصلت قطعات في الفطيرة بتاعتنا واحنا بنفردها مفيش فيها أي مشكلة. في الآخر لما بتتلم معانا ما بيبانش فيها أي حاجة زي ما انتوا شايفين كده معايا. بعد ما فردتها ودهنتها كويس جدا بالزبدة هنبتدي بقى هنلمها زي ما انتوا شايفين كده ونعملها على شكل مستطيل. طبعا مفيش أسهل من كده. مش هنحط بقى كرات جوا بعض ولا هنحط كل شوية كرة جوا التانية ولا الكلام ده كله. وهنبتدي نطبقها. وبعد ما نطبقها وزي ما هتشوفوا معايا كده هنبتدي نلفها بإيدينا علشان ترجع زي ما كانت كورة في البداية. بعد كده بقى هنسيبها تستريح 10 دقايق. وهنجيب الصينية بتاعتنا ونبتدي نفردها بالحجم اللي احنا عايزينه. انا عاملاها حجم صغير المرة دي. طبعا الفرن بتاعنا شغال على درجة حرارة 180، بتاخد معانا في الفرن حوالي تلت ساعة. اخر 3 دقايق بنشغل الشواية بتاعتنا. بس يعني عايزة اقول لكم اهم حاجة وانتوا بتشغلوا الشواية يا جماعة، دايما بقول خليكوا حريصين وتهدوا الشواية بتاعتنا بعد ما نقفل الفرن علشان ما تتفيش. بيطلع معانا الفطير زي ما انتوا شايفين كده، بجد طعم وريحة خطير جدا ومورق. بجد الوصفة ان شاء الله هتعجبكم. يا ريت اذا الفيديو عجبكم ما تبخلوش عليا بلايكات كتير، شير للفيديو، اشتراككم في قناتنا على اليوتيوب قناة في المطبخ مع سنة. دعمكم بجد يهمنا وهو اللي بيخليني استمر. السلام عليكم ورحمة الله.